الزول الزول، سلام سلام. راني في طرف الغابة. المهم خرجت دورت، قاعد مولي للدار، تلاقيت مع حاجة هنا تحت الشجرة، كيما الشجرة هذه. هاي هذه الشجرة كنت تشوفوا فيها، الشجرة هذه اللي يسموها بالعربية ما على باليش، بالقبيلية يسموها الطرمة، بالقبيلية يسموها الطرمة. المهم تلاقيت مع واحد الحيوان، حيوان لازم نصورو، لازم نصورو، دوك نعسو حتى نصورو. عقلته في المرة الأولى اللي قبضته في المرة الأولى، واش هو؟ هو الفار البربري، الفأر البربري أو فأر العشب او الفأر المخطط اللي يسموه بالعربية الفصحى الفأر المخطط. الفأر ياكل بزاف القمح والشعير، يكون هنا في الغابة، يكون كيما في الغابة ويكون في البلايص وين الفلاحة، وين كاين الفلاحة، وين يغرسوا الشعير والقمح وكذا. المهم هذا الفار يسموه بالفرنسي le rat rayé. علاه؟ parce que عنده les rayures هكذا. بالك قليل اللي يعرفوا، قليل اللي يعرفوا، اللي يدور هكذا في الغابة يشوفوا، بصح اللي في المدينة كاع ما كاش، ما يسعاش. ويسموه بال يسموه ب l'anglais zebra mouse parce que عنده هكذا، ويسموه ثاني ال grey grass mouse، grass mouse. الاسم العلمي تاع الفأر هذا يسموه Lemniscomys barbarus، Lemniscomys barbarus. علاه يسموه barbarus؟ parce que البربري هنا المعروف هنا عندنا في الجزائر، هنا يسموه البربري، البربري، الفأر البربري. بصح في البلدان الاخرى ولا par exemple مثلا لو كنا نبدلوه للاسيا ولا نروحوا لامريكا ولا نطلعوا l'Europe، ما باليش كيف يسموهم، بالك يكون عندهم اسم واحد اخر. بصح هنا في الجزائر يسموه Lemniscomys barbarus. كاين Lemniscomys واحد اخرين، انواع واحدة اخرى. هذا الفار avec plaisir ما حكمتوش وحده، حكمته مع دوك تشوفوا مع من حكمتو. قعدوا مع الفيديو تشوفوا كاع من البداية حتى النهايه، حتى هرب لي، من اللي قبضتو حتى هرب لي. ها هرب لي. معروف على هذا الفار، معروف عليه باللي يحشم، يقول باللي يحشم، يحشم parce que علاه ما يشوفوش بزاف الناس، à cause يحشم، غير يشوف العباد يهرب، يهرب من بعيد. هذا الفار يسموه بالقبيليه حنا هناك في جهتنا عند القبائل يسموه اغرده الخلا، اغرده، اغرده الفأر، اغرده بالقبيليه. الخلا يتم تاع خلا تاع برا هكذا، ويسموه ممكن ما على باليش، بالك اذا درنا الترجمة الحرفية يسموه اغرده الحشيش. كما شفتوا في الفيديو ما كانش وحده، كان مع الزوج ولادو. سيت نقبضو، سيت نقرب ليه، ما قدرتش à cause عندي un objectif صغير، عندي 135 maximum millimètres، وباش نقرب ليه بال GoPro ما قدرتش، c'est impossible à cause GoPro déjà ال wide angle وزاويه واسعة، ما تقدرش تقرب، impossible تقرب. هذا واش قدرت نحكم لكم. وان شاء الله يعجبكم الفيديو. على بالي باللي تشوفوا حاجة اللي ما شفتوهاش من قبل، تشوفوا حاجة اللي قليله jamais شفتوها، بالك كاين اللي jamais يشوفوها. واذا عجبكم الفيديو partagez، وإلا عجبكم ديروا j'aime. قبل ما ننسى، اللي عجبكم الفيديو ولا واسمو يلقاو، اللي يحب يلقى les vidéos واحد اخرين واللي يلقى اللي يشوف les vidéos اللي راح يجوا، ما على باليش، انا اللي تلاقى بها نصورها. المهم اللي يحب يشوفهم، الانستغرام عماد مناد، عماد مناد، و la page فيسبوك عماد مناد فوتوغرافي. راكم تشوفوا راني في وسط القمح. هيا سلام، طلعوا.